لو ركزت على اللي ضاع منك عمرك ما هتشوف اللي بيستناك. مخنوق، متضايق، مكتئب، عايش في دور الضحية، كل اللي حواليك بيلتمسوا لك الأعذار، شايفين اللي حصل لك مش قليل، إنه غصب عنك. هتفضل كده يوم، شهر، سنة. صدقني هيجي اليوم اللي تسأل نفسك فيه أنا ليه سبت نفسي كده؟ ليه فضلت حاصر نفسي في الماضي وساجن عقلي في اللي حصل في زمان؟ ليه قبلت ان انا اشوف في عيون كل اللي حواليا ان قد ايه ان انا ضعيف؟ كل اللي حواليك هيتطوروا ويبقوا احسن، الكون مش هيقف زي ما انت وقفت، بالعكس انت الوحيد اللي هتكون خسران وكل اللي حواليك هيكونوا بيتطوروا ويبقوا احسن. مخنوق متضايق من اللي حصل حقك، ازعل، خد وقتك في الزعل، خد استراحة محارب، افصل شوية عن كل حاجة، بس توعد نفسك ان هي فعلا استراحة محارب، ان انا هفصل عن كل حاجة علشان اعيد حساباتي، اعيد ترميم صحتي النفسية تاني علشان ارجع احسن من الاول. دايما افتكر ان السهم عشان ينطلق للامام بسرعة لازم يرجع لورا. الانجليز عندهم مقولة بتقولك past is past it never comes again. خلاص الماضي انتهى، مستحيل يرجع تاني، اللي حصل حصل وما تقدرش تغيره. وانا دايما بقول لنفسي مقولة هتعمل لنفسك معروف لو تركت الماضي خلفك. خلاص انسى الماضي، الماضي ما هو الا عبارة عن تجارب احنا بنعيشها علشان تدينا دروس تخلينا نبقوا احسن قدام. اي قرار غلط انت خدته قبل كده في حياتك اتعلم منه، ما تندمش عليه. يعني ايه حكمة؟ الحكمة ان انت دايما تاخد قرارات صحيحة، والقرارات الصحيحة بتيجي من خبرات وتجارب من قرارات خطأ قبل كده انت خدتها. فما تزعلش انك عملت حاجة غلط قبل كده وما تندمش عليها، بالعكس انت اعتبرها درس تتعلم منه، ما تفضلش حاصر نفسك في الماضي. عاوز دايما تبقى احسن، يبقى لازم تحط قدام عينك انك لو ركزت على اللي ضاع منك عمرك ما هتشوف اللي بيستناك. وهنا في مساحة نفسية بنقدم كل يوم محتوى نفسي يساعدك ويطورك من صحتك النفسية. فلو انت حابب انك تكون احسن وانك تطور حياتك يبقى لازم تكون واحد مننا وتعمل لنا فولو، وما تنساش تعمل لايك على الفيديو ده. وافتكر ان دايما مساحة نفسية بتقولك استمتع بوقتك يا صديقي.